السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم مقطع جديد وياكم ابن بابل. شباب، جبت لكم الطريقة المضمونة والطريقة المؤقتة حتى تقدر تغير بها السيرفر. يمكن اختاريته بالخطأ، تقدر تغيره، تدخل على الضبط وتشوف. هسه مثلا هسه انا مختار اوروبا، تروح تحديد الوضع، تختار الغرفة، انشاء غرفة، تختار ال room، انشاء room، تكمل الاعدادات. مثل ما تشوفون هسه اني اوروبا، اي رمز تخليه، انشاء غرفة. شباب، مثل ما تشوفون هسه انا مسوي اوروبا، اقدر اغيره على اي سيرفر اريده اني، واي سيرفر راح تختاره انت هنا هو اللي راح يثبت عندك بتحديد الخادم. يعني هسه انا اوروبا ما راح اغيره. فمن تكمل من هاي تختار السيرفر اللي انت رايده، اذا كنت شرق اوسط راح تسوي اوروبا، وتطلع من ال room، اغلاق الغرفة. راح تروح على الضبط تلقاها متغير بالخادم اللي انت تريده. شاركوا المقطع ويا اصدقائكم حتى اللي خطأ يقدر يصحح خطأه ويختار الخادم اللي يناسبه. اشوفكم بخير.